السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو الكود ديال الشيمياء على الموقع www.exomaro.com. اليوم نشوفو لا لوا دو شاتوليي. قبل ما نشوفو لا لوا دو شاتوليي ندير واحد التذكير بالنسبة للكونستون دي اكيليبر غولاتيف اون بريسيون بارسيال دو لا تمبيراتور تي. الوغ كما كنعرفو ان هاد الكونستونت دو اكيليبر كابي كنديرو بعدا واحد الرياكسيون ما بين ا بلس بي كيعطينا واحد الرياكسيون ما بين C plus D. Alors, كما كنعرفوا أن la constante de équilibre Kp بالنسبة لواحد التمبيراتور T كتساوي لنا البريسيون ديال C plus البريسيون ديال T مقسومة على البريسيون ديال A plus البريسيون ديال B. الوغ إذا كان عندنا كوفيسيون ستوكيومتريك ديالنا هنايا، إذا كان عندنا A هنايا وعندنا هنا بي وعندنا هنا سي وعندنا هنا دي، يعني كيكون عندنا هنا الأس، هنا أس سي أس دي أس أ أس بي. سي سامبلومون هذا هو لا كونستانت دو إكيليبر غولاتيف أون بريسيون بارسيال دو لا تمبيراتور تي. ألوغ دابا نشوفو حاجة تانية وهي ما تسمى ب إكزوتيرميك إي أندوتيرميك. نشوفوها هنايا اندوتيرميك اكزوتيرميك. انا ندير انا بالاحمر. اول تعريف وهو اندوتيرميك. شكون هي اندوتيرميك؟ اندوتيرميك هو ماس للحراره، يعني انه كيماس للحراره، يعني ان الانرجي كتكون في لي رياكتيف. الوغ الانرجي كتكون عندنا في الرياكتيف، هذا هو التعريف البسيط ديالو، يعني ان كيكون عندنا هنايا واحد رياكتيف بلس واحد الانرجي، كتكون عندنا هنا بلس واحد الانرجي. اكزومبل هنايا كتكون عندنا بلس انرجي في هاد البارتي هادي ديال الرياكتيف، وكيعطينا كيما العاده واحد البرودوي صافي. الوغ بالنسبه للاكزوتيرميك هو العكس ديالو، يعني انه اكزوتيرميك لان هاد المصطلحات هادو كنحتاجوهم بزاف. اكزوتيرميك يعني ان كيكون الانرجي في البارتي ديال البرودوي، يعني ان كيكون عندنا هنا رياكتيف، كيكون عندنا هنا برودوي بلس واحد الانرجي صافي. الوغ هذا هو التعريف البسيط بالنسبه لاكزوتيرميك واندوتيرميك. دابا نشوفوا التعريفات الاخرين في البارتيات الاخرين ان شاء الله بالنسبه للاكزوتيرميك واندوتيرميك. الوغ نشوفوا دابا التعريف ديال الاكيليبر شيميك. الاكيليبر شيميك شفناه في البارتي التاليه فايته، قلنا انه كيوقع واحد ما بين ا و بي، كيعطينا ا زائد بي اش كيعطينا سي زائد دي. كتكون سرعه التفاعل كبيره، الوغ في ان كتكون كبيره. الوغ حيت كينتج لنا سي بي كيعاود يندمج بيناتهم وكيعطيونا في لاسونس 2 كيعطيونا ا بي، وكتكون السرعه بسيطه لان التركيز ديال ا بي في البدء كيكون كبير والتركيز ديال هذا المنتوج هذا كيكون صغير في البدء. من بعد ما كيتكونوا مزيان كيولي التركيز ديالو كبير، يعني ان السرعه ديال في 2 كترتفع والسرعه ديال في 1 كتنخفض حتى لواحد اللحظه كتولي في 1 كتساوي في 2، وحيت كتساوي لنا في 1 كتساوي لنا في 2 هذه كتسمى ايكيليبر شيميك. هادشي راه فهمناه مزيان في الفيديو الفايت، اللي ما شافوش يمشي يراجعو باش يفهم هادشي اللي قلنا دابا. الوغ اشنو كيقولنا هاد لا لوا دو شاتوليي؟ كيقول في واحد الحاله ديال الايكيليبر شيميك، يعني وصلنا لواحد الحاله ديال الايكيليبر شيميك وحنا في ديك الحاله ضفنا واحد القيمه نتاع ا. اكزومبل ضفنا القيمه ديال ا، واش غادي تغير هاد الايكيليبر شيميك؟ هادشي هو اللي كيقول لا لوا دو شاتوليي. يعني الا ضفنا القيمه ديال ا اشنو غادي يوقع؟ الا ضفنا القيمه ديال ا اشنو كيوقع؟ كيوقع واحد الرياكسيون في لاسونس 1، يعني انه كيوقع لنا واحد الرياكسيون في واحد لاسونس 1. وهاد الرياكسيون هذا اللي كيوقع لنا في لاسونس 1 يعني انه قلنا في الرياكسيون حيت كيمشي في السونس اش كيوقع، يعني ان ا كتنقص، كيعاود تنقص والسي والدي كيزيد، يعني كيحاول يرجع للايكيليبر اللي كان فيه صافي. هذا هو لا لوا دو شاتولي، يعني الا نقصنا ا كيوقع واحد الرياكسيون في السونس 1 كيتجنا سي ودي وكيرجع لنفس الايكيليبر اللي مشينا له اللي وصلنا له. نفس الحاجه بالنسبه للدي، الا درنا له واحد اوغمونطاسيون زدنا له القيمه د بي كيوقع واحد رياكسيون فاش في لاسونس 1 في
السونس باش يتجنى سي و دي نفس الحاجه باش يرجع الايكيليبر اللي كان فيه قبل. هذا هو لا لوا دو شاتوري، يعني الا ضفنا حاجه كيعاود يرجع الايكيليبر اللي فات لان كيمشي رياكسيون اخرى. الوغ نديرو حنا زدنا قيمه سي، درنا ايغمونطاسيون قيمه سي، الوغ زدنا سي هنايا. اش غادي يوقع؟ غادي يمشي لنا في لاسونس الرياكسيون غادي يمشي لنا في لاسونس 2 باش انه غادي ينقص القيمه سي وغادي تجي لنا ا و بي وغادي يرجع الايكيليبر شيميك اللي كان فيها. وهذا بصفه عامه لا لوا دو لا دو شاتوري بالنسبه لهاد البارتي هادي. الوغ شكون اللي كيأثر لنا في هذا؟ وهو شونجمون دو كونسونطراسيون، شونجمون دو بريسيون، شونجمون دو تمبيراتور. الوغ هاد الثلاثه هادو هما اللي كيأثروا لنا باش كنطبقوا هاد لا لوا دو شاتوري. دابا حنا نشوفوا بالنسبه للشونجمون دو بريسيون، بالنسبه لهاد البارتي نشوفوا غير شونجمون دو بريسيون. كنعرفوا انه الصلب والسائل اش كيوقع؟ ما كيتاثروش بالبريسيون، ياك عارفينها الصلب والسائل ما كيتاثرش بالبريسيون. فعتي البريسيون خفتيها الصلب والسائل كيبقى كما هو. الوغ شكون اللي كيتاثر؟ وهو الغاز هو اللي كيتاثر بالبريسيون. يعني غادي ندرسو حنا في هاد البارتي غير بالنسبه للغاز. الوغ اشنو كنقولوا حنا في الشروط؟ قلنا الشرط الاول نديرو هنايا ا بلس بي بلس سي. اشنو كيوقع؟ لا لوا دو شاتوري اش كدير؟ اول حاجه كيوقع واحد ديبلاسمون دو ايكيليبر. الا قسنا ا كيوقع واحد ديبلاسمون دو ايكيليبر في السونس 1، درنا قسنا بي كيوقع واحد قسنا دي كيوقع واحد الكونسونطراسيون، زدنا عاوتاني عفوا دي كيوقع واحد ديبلاسمون دو ايكيليبر في السونس 2. هذا هو البارتي الاولى، يعني انه كيوقع واحد ديبلاسمون دو ايكيليبر. ثاني حاجه وهي انه كا ايكيليبر. اشنو كيوقع لكا ايكيليبر؟ الا نقصنا ولا زدنا، يعني هنايا سي فوا دي كتساوي لنا ا فوا دي بي عفوا. والكوفيسيون ستوكيوميتريك ما تنساوهم مناش، هنايا ا وهنايا بي وهنايا سي وهنايا دي. الوغ هنا ايكيليبر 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 صافي. الوغ الا حاولنا اننا نزيدو، الا زدنا واحد الكونسونطراسيون ديال سي اش غادي يوقع؟ غادي يوقع اشنو غادي يوقع؟ الا زدنا واحد القيمه سي غادي يوقع واحد ديبلاسمون دو ايكيليبر، يعني غادي يوقع لنا واحد رياكسيون في لاسونس 2، يعني ان غادي ينقص لنا عاوتاني التركيز وغادي يزيد لنا بالنسبه لسي دي وغادي يرجع لكا ايكيليبر. يعني الا نقصنا الا زدنا سي اش غادي يوقع؟ غادي تزاد او بي، يعني غادي يرجع الكونسونطراسيون كونستونت عفوا دو ايكيليبر كما كانت، يعني كا ايكيليبر كتبقى كونستونت صافي كونستونت. زدنا دي زدنا سي زدنا بالنسبه للايكيليبر شيميك ديما كتكون ثابته. وهذا هو باش جا لا لوا دو شاتوري. هذا بالنسبه للتركيز الكونسونطراسيون. دابا نشوفوا بالنسبه للبريسيون. البريسيون هو اللي مهم. الوغ هنايا اش كيقول لك هنا بالنسبه للبريسيون؟ الوغ نديرو واحد الاكزومبل باش نفهمو. نمحيو هذا وندير واحد اكزومبل باش تفهموا البريسيون مزيان. الوغ عندنا واحد الرياكسيون هنايا، واحد المعادله دو اش 2 بالنسبه للغاز. قلنا انه الغاز هو اللي كيتاثر، سي او الغاز بالنسبه لهذا. الوغ عطانا سي اش 3 او اش بالنسبه للغاز صافي. الوغ دابا نشوفوا اشنو غادي يوقع بالنسبه الى زدنا البريسيون. هنايا فين غادي يمشي لاسونس؟ هنايا الى زدنا البريسيون زدنا الضغط اشنو غادي يوقع؟ واش غادي يمشي للسونس 1 او السونس ولا السونس 2؟ اش كيقول لنا هنايا؟ اون اوغمونطاسيون، يعني الا زدنا لا بريسيون، الا زدنا البريسيون اش كيوقع؟ كيوقع واحد ديبلاسمون دو ايكيليبر دو لاسونس كي ديميني لا نومبر دو مول، يعني انه كيمشي في الاتجاه فين كاين اقل نومبر دو مول اللي عندنا هنايا. عندنا هنايا شحال من نومبر دو مول؟ باش كنعرفوا النومبر دو مول هادشي راه فهمناه شي سامبل لو كونفيسيون ستوكيوميتريك. عندنا هنا جوج، يعني عندنا هنا دو مول صافي. عندنا هنا واحد، يعني عندنا هنا واحد مول، يعني عندنا هنايا 3 مول. هنايا شحال عندنا من مول؟ عندنا واحد صافي. هنا عندنا 3 وهنا واحد. شكون اللي كبير في المولات هو 3، شكون اللي صغير هو واحد. يعني الا درنا واحد ايغمونطي زدنا البريسيون اش كيوقع؟ كيمشي فين كيمشي الرياكسيون سونس 1 ولا سونس 2؟ كيمشي في لاسونس اللي صغير، يعني انه كيمشي في هاد لاسونس هذا
سونس ان. الوغ كيمشي للجهه فين كاين كيمشي في الاتجاه فين كاين نومبر دومون قلال. صافي. الوغ نعاودو، الا زدنا البريسيون كيمشي الرياكسيون كيمشي في الاتجاه في لاسونس فين عندنا قلال، فين عندنا نومبر دومون قلال. هنا عندنا نومبر دومون واحد، هنا ثلاثه، كيمشي في هذا الاتجاه. صافي. الوغ نشوفوا حاجه اخرى، نصور اننا درنا واحد ديمينيسيون، يعني اننا نقصنا الضغط لي بريسيون، نقصنا البريسيون بالنسبه لهنا. اش غادي يوقع؟ واش غادي يمشي في الاتجاه ان وفي اتجاه ان؟ عكس زدنا، يعني انه غادي يمشي في الاتجاه، الا نقصنا البريسيون غادي يمشي الرياكسيون في الاتجاه فين كاين عدد المولات كبار. يعني هنا ثلاثه وهنا عندنا واحد، درنا واحد ديمينيسيون، يعني نقصنا البريسيون. اش غادي يوقع؟ غادي يمشي في لاسونس اللي عندنا هنايا، في لاسونس 2، اتجاه 2. لاسونس 2 بالنسبه لنا كيمشي في الاتجاه اللي عنده عدد المولات كبار. يعني الا زدنا البريسيون كيمشي في اتجاه العدد المولات اللي عندنا كثار، الا نقصنا البريسيون كيمشي في اتجاه عدد المولات صغار. الوغ بالنسبه للبريسيون، حيت كنقولوا البريسيون راه كنقولوا الفوليوم، الحجم والبريسيون حاجه وحده. اشنو قلنا في الغاز، قلنا انه عندنا واحد، نعاودو ندير واحد الرابيل، عندنا واحد القنينه هنا، واحد الاناء بحال هكا. الوغ فيه واحد لتر اكزومبل، صافي، حطينا فيه واحد الغاز. صافي. هاد الغاز هذا قالك البروف شحال الحجم ديال هاد الغاز، كتقول له واحد لتر نيتل. صافي. هو الحجم ديال الغاز، لان الغاز اي بلاصه حطيتيه كياخذ حجم ديك القنينه اللي حطينا فيه. زدنا نفس الحجم حطيناه بالنسبه لهذا الحجم هذا كبير، 5 لتر اكزومبل. صافي. كيجي لهاد البارتي اش كيوقع؟ هاد الغاز اللي كاين حطيناه هنا، اللي في واحد لتر حطيناه نيت في هاد القنينه، كيشد حجم القنينه كيولي 5 لتر نيت. الا قالك حجم الغاز اللي كاين هنا هو 5 لتر، حجم الغاز هنا هو 1 لتر، ولكن راه نفس الغاز، يعني ان الغاز كينتشر وكيشد لنا نفس القنينه. صافي. الو دابا نشوفوا البريسيون، اشنو الفرق، اشنو العلاقه ما بين البريسيون وما بين لا فوليم. الا جينا نشوفوا واحد القنينه صغيره، شفنا نديرو هكا باش تفهموا مزيان، صغروها مزيان باش تفهموا مزيان. الوغ عندنا هكا اكزومبل، هذه هي واحد لتر هكا. الوغ درنا هنايا وهنا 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 وهنا، هذه 1 لتر وهذه 5 لتر. صافي. الوغ هنا كما كنشوفوا ان ما بين هذه الجزئيه وهذه الجزئيه المسافه صغيره، يعني ان البريسيون مرتفعه. هنايا البريسيون مرتفعه. الوغ الا جينا لهنايا، الا جينا حطيناها في هذه البارتي هذه في هذا الحجم كبير، اش غادي يوقع؟ هذه البريسيون يعني انها انخفضت، يعني ان كل ما الحجم كبر كل ما البريسيون كتنخفض، كل ما البريسيون ارتفعت كل ما الحجم كيكون منخفض. وهو العلاقه ما بين البريسيون وما بين الحجم. دابا نشوفوا اش من علاقه ما بين لا لوا دو شاتوليي. الوغ بالنسبه لا لوا دو شاتوليي، الا زدنا الحجم هي نقصنا اش؟ الا زدنا الحجم هنايا اشنو نقصنا؟ يعني ان البريسيون مالها ديمينيسيون. الوغ كما قلنا الا تزاد البريسيون كيوقع واحد، الا تزاد الحجم كيوقع واحد ديمينيسيون ديال لو بريسيون دو لا بريسيون. والا وقعت ديمينيسيون دو لا بريسيون يعني ان لا رياكسيون كتمشي في السونس اللي فيه نومبر دو مول توتال مرتفع، يعني اوغمونطي، يعني انه مرتفع. او العكس بالنسبه الى زدنا البريسيون، الى تزاد البريسيون يعني ان السونس ديال الرياكسيون ديالنا كيمشي الاتجاه ديال النومبر دو مول توتال اللي عندنا صغار، كما فهمنا في البارتي الفايته. سي سامبلومون هذه هي لا لوا دو شاتوليي بالنسبه للبريسيون. الو نتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نخدموا فيه واحد الاكزرسيس اللي غادي نابليكيو فيه هاد 5 الفيديوهات اللي درنا. الوغ هاد الاكزرسيس غادي تكون من جميع الفيديوهات اللي درنا، نلخصوهم في اكزرسيس واحد في البارتي الجايه ان شاء الله. نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي يكون فيه الاكزرسيس. نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم.